بسم الله الرحمن الرحيم. هنعرف النهاردة ازاي نستخدم موديفاير لاس في تحويل الاشكال ال 2D لمجسمات. هنحتاج ايه عشان نستخدم الموديفاير؟ احنا محتاجين لقطاع، او بمعنى اصح مش قطاع كامل، نص قطاع بس. تمام؟ الاشكال اللي عندي دي ده شكل مثلا برمق، وده بلوك بتاع مثلا تراس او حاجة. ده شكل 2D. تمام؟ انا عايز اعمل الشكل ده. ازاي انفذ الشكل ده على 3D Max؟ اولا اللي قدامي ده دلوقتي كده مجرد شكل 2D. لو انا حركت الماوس كده شكل 2D انا جايباه من الاوتوكاد. تمام؟ المفروض ان انا هطبق عليه دلوقتي الموديفاير، وكنا قلنا من شوية ان احنا بنحتاج نص قطاع من الشكل. لو انا وقفت على ده كده هتلاقوني رسمت نص القطاع بالظبط، ولو وقفت على ده كده برضو رسمة نص القطاع بالظبط. طيب تعالوا نجرب كده نستخدم الموديفاير ونشوف هيحصل ايه. اول حاجة هعملها ان انا هعمل سيلكت على النص قطاع اللي انا رسمته، وبعدين بندخل على قائمة موديفاي، ومن خلال الموديفاير ليست بنختار موديفاير اسمه لاس، بنضغط حرف ال بيظهر معانا على طول. ايه ده بقى؟ طبعا ده مش شكل برمق خالص. طيب هنعرف دلوقتي موديفاير اللاس ده بيشتغل ازاي. اولا عشان اظبط شكل المجسم بتاعي ويطلع زي الشكل 2D كده بالظبط، انا بظبطه من خلال قائمة align. طيب هو احنا هنعمل align لمين؟ هنعمل align للشكل ولا هنعمل align لايه؟ لا، هو المفروض ان احنا بنعمل الالاين ده للمحور. طب فين المحور ده؟ احنا ما رسمناش محاور. لا، هو في محور فعلا. لو انا ضغطت F3 كده، تمام، وجينا حركنا ده كده، ودخلت هنا على السهم الصغير ده واخترت حاجة اسمها اكسس. شايفين في ايه هنا في النص؟ لو ملاحظين معايا في خط اصفر هنا في النص. الشكل اصلا لونه ابيض، خطوط بيضة خالص كلها، وفي خط اصفر في النص. الخط الاصفر ده هو بيمثل الاكس بتاعي، ده المحور بتاعي. طب هو فايدة المحور ده ايه؟ المفروض ان موديفاير لاس ده طريقة عمله ان هو بيخلي النص قطاع اللي انا رسماه ده بيلف حوالين المحور 360 درجة، زي ما انا كاتبه هنا مثلا 360 اهو. يعني انا ممكن دلوقتي اخليها 180 درجة واضغط انتر، هلاقيه لف نص لفة. تمام؟ فالمفروض ان هو بيلف حوالين المحور ده. طيب علشان اوصل للشكل الصح بتاع البرمق، المفروض المحور ده يكون مكانه فين؟ المفروض يكون مكانه هنا. تمام؟ ليه يبقى مكانه هنا؟ لان انا عندي اصلا النص القطاع بتاعي كده. مثلا فالمفروض ان الشكل ده عشان يلف لفة كاملة 360 درجة، عشان يلف كده يلف حوالين المحور ده. انما المكان بتاع المحور اللي كان عندي كان فين؟ كان هنا. تمام؟ يبقى طبعا لازم اغير مكانه. طيب المفروض المكان ده بيمثله مين في دول؟ المينيمم ولا السنتر ولا الماكسيمم؟ اعرف منين؟ هو دلوقتي حاليا في السنتر. تمام؟ طيب يبقى انا المفروض اختار مينيمم ولا ماكسيمم؟ دايما بقى كده قاعدة نحفظها، الماكسيمم بيكون هو في نفس الاتجاه بتاع السهم بتاعي. تمام؟ والمينيمم عكس الاتجاه. انا قلت من شويه ان احنا هنحطه هنا، يبقى انا هحطه في عكس اتجاه المحور. اذا انا هختار مينيمم. ايه بقى اللي حصل؟ نضغط F3 بقى كده، نلاقي شكل البرمق بتاعنا ظهر معانا.
زي ما احنا شايفين. وادي المحور بتاعي كمان ظاهر اهو هنا. تعالوا نضغط F3 الاول. المحور بتاعنا اهو في النص، في نص الشكل بالظبط اهو. لكن في حاجه، هو ليه ظاهر اسود مع ان هو لونه هنا ابيض؟ لو ظهر معانا اي شكل باللون الاسود ده، الحل بتاعه بسيط جدا. اضغط فليب نورمال بس كده. ده البرمق بتاعي اهو بمنتهى البساطة. الشكل طلع مظبوط زي ما احنا شايفين. طيب تعالوا نجرب البلوك ده. برضو راسمين نص قطاع. هندخل على قائمة موديفاي من خلال السهم الصغير، نضغط حرف L، نختار موديفاير لاس. ده طلع معايا مينيمم على طول. بس البلوك بتاعي المفروض ان هو مش مدور، ده طلع مدور، المفروض ان هو مربع. وفي حاجة كمان، اشمعنى الدايرة اللي فوق طالعة اسود؟ طب نضغط كده فليب نورمال، هلاقي حصلت المشكلة دي عندي في البلوك. طيب خلينا نحل الأول مشكلة البلوك اللي طلع مدور والمفروض ان هو بيطلع بشكل مربع. في هنا عندي حاجة اسمها السيجمنتس. السيجمنتس دي لو انا قللت ال16 دي ل4 هتديني شكل مربع زي ما احنا شايفين كده بالظبط. تمام، يبقى انا كده حليت اول مشكلة. طب تاني مشكلة. تاني مشكلة انا ممكن امسك السبلاين ده واعمل له ديتاتش، تمام، وهاخده هو لوحده واطبق عليه الموديفاير، وهنلغي او هنا بقى نفعل فليب نورمال. يبقى انا كده حليت المشكله دي وحليت المشكله الاولانيه. تمام، تعالوا نشوف شكل تاني. ده مثلا شكل القبه. انا برضو فاصله الشكل اللي فوق عن الشكل ده. تمام، تعالوا نعمل ده الاول. ندخل على قائمه موديفاير، نختار لاس. برضو بتبقى هي مظبوطه على المينيمم. برضو الواضح كده ان السيجمنت برضو محتاجه ان احنا نزودها شويه، ممكن نخليها مثلا 20. تمام، نيجي للشكل ده نحط عليه برضو الموديفاير. طب طلع لونه اسود، بنعمل ايه؟ بنضغط فليب نورمال. دي القبة بتاعتنا اهي. اقدر برضو من خلال الموديفاير ان انا اخليها مثلا نص قبة مثلا زي ما احنا شايفين كده اهي، او اخد ربع الشكل بس زي ما احنا عايزين. تمام. طيب في كمان عندي هنا شكل عمود. برضو العمود نفس الكلام، نص قطاع. بندخل على قائمة الموديفاي، نختار لاس. تمام، هنا برضو مش مظبوط، محتاجة ان احنا نعمل له الاين على المينيمم. طلع اسود، نضغط فليب نورمال. خلاص كده اتظبط. الجزء اللي فوق برضو مظبوط طالما في ويل ديكور. اشوف الويل ديكور من غير، لو مش معمول عليها تشيك بيظهر حاجات سودة كده في الكاب فوق، بيبقى حلها ان احنا نعمل تشيك على ويل ديكور. تمام، ادي العمود بتاعي بمنتهى البساطة. الموديفاير ده بيساعدني في تحويل الشكل من 2D ل 3D. دي كده طريقة استخدام موديفاير لاس. بيتهيألي موديفاير سهل مفهوش اي تعقيدات، بالعكس هي الاشكال تبان ان هي معقدة زي شكل مثلا القبة دي، لكن الموديفاير حلها لي بمنتهى السلاسة وبطريقة سهلة جدا.
السلامة.